السلام عليكم مشاهدين، شي مزيان. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم القنت فين بغيت نعود نصور ان شاء الله. كي قلت لكم باش نعاود لكم قصص واقعية وقصص بحال شكل حجايات، واللي عنده شي قصة وبيعاودها او اللي فايت ليه واقع في شي مشكل وبيعاودو يشاركوا مع الناس. او لا يصيفط ليا في النمرة ديالي، راه غادي كلشي نحطو لكم ان شاء الله في الرابط، وغادي نعاود القصص ديالكم بالتفاصيل وبدون اسماء. الله يرحم لكم الوالدين. اليوم ان شاء الله راه بدينا كنقادو في هادشي اللي كان فين بغينا نصورو، يلا لصقنا هنا ان شاء الله. انتم شوفوا هادشي هذا كيجي، شوفوا هادشي. رسالة للأعداء. المهم هنايا فين بغينا نعودو نجلسو نصورو لكم القصص، وهو اللي دخجيناه فاش بغينا نعودو نديرو لكم الاضاءة وداك الشيء. هذا شرينا عليكم الاضاءة باش نديرو شي لوين باش يجي داك الشيء هذا بحال القصص، بحال هاد القصص وهاد المشاكل اللي كيكونوا عند الناس بزاف، وكيبغيو الناس يفرغوا ويعاودوا ما كيلقاوش على من. ان شاء الله باذن الله حنا اللي غادي نكونوا ان شاء الله في جنبهم وغادي نعاودوا القصص ديالهم، حيت هاد القصص كي قلت لكم اخوتي تيبغيو الهدوء، يعني ماشي تصنتي لهم فوقيت يكون الصداع او لا يكونوا المشاكل، يعني خصك تصنتي لهم في الوقيته اللي ديالك النعاس، اللي كتحطي راسك فوق المخدة وكتسرحي، فعوض ما تسرحي تفكري في مشاكل عندك او لا تفكري في شي مشكل ديال عقليتك او لا تفكري في شي مشكل صعيب، كديري هاد القصة وكتسرحي معاها وكتنساي. كي قلت لكم اخوتي، كي قلت لكم هاد القصص خصكم ما تفرجوا فيهم، تحطوا راسكم فوق المخدة باش تصنتوا ليهم بالعقل وتفهموهم وتعطوهم الاهمية وتسرحوا معاهم وتعطوهم باش تفهموهم اخوتي. شوفوا هي البلاصة، خديت هاد التليفون درتو هنايا، هاد التصاور زعما على حسب داكشي زعما تاع الجرائم وكذا اللي تجي زعما داكشي تيخلع. نتوما شوفوا هنا زعما كتاب درتو زعما القصص، زعما القصص شتو. المهم هنايا غادي نديرو شي حاجة، يعني غادي نكتب سميت القناة قلت. المهم هنايا ديال الخير تلقاه رسالة ليكم لاي واحد كيشوف هذا الفيديو. شوفوا هنايا درت هاد ال journal زعما داكشي زعما تاع، المهم راكم فاهمين. هنايا درت بقى حاجة هادي رسالة اللي ما تيحملوناش. ايوا صافي، رسالة للناس اللي حاضريننا وما عندهم ما يدار. ايوا نتوما شوفوا كي جا هادشي، ما تنساوش تعطوني رايكم، شي اضافه شي فكرة نديروها. هادشي اللي كاين. حنا غادي نعاودو نصورو لكم هنايا، تجيكم القصص هنايا، باخا غادي نديرو الاضاءة وداكشي وغادي تجيكم داكشي واعر. المهم كنتمنى يكون عجبكم الفيديو. المهم اخوتي كي قلت لكم دابا راه وريناكم ان شاء الله التحضيرات ديال هاد صافي بغينا نعاودو نصورو. دابا غادي نقول لكم الايامات والوقيته ان شاء الله غادي نقول لكم دابا النهارات اللي غادي نعودو نرميو فيهم، وغادي نقول لكم الوقيته معاياش غادي نرميو. اذا هاد القناة ان شاء الله على ما تطلع مع شحال هذا ما باقي رمينا فيها، يعني تشتتوا الناس ديالها وتشتتوا لنا المتابعين وتشتتوا المهم تشتتوا المشاهدين ديالنا. غادي نبداو ان شاء الله نرميو فيها نهار هي ونهار لا، على ما نعاودو نجمعو ثاني الناس ديالنا يدخلوا ليها ويبداو ثاني تيتاقلموا معاها. غادي نبداو داك الساعة نرميو لكم ديما، اما لحد الان غادي نعاودو نرميو لكم فيديو نهار وفيديو لا، نهار يه ونهار لا. على ما كيقلت لكم اخوتي يدخلوا لها الناس ويعرفوها بنا عاوتاني بدات هاد القناة، بدات ثاني تتخدم، واش فهمتوني؟ والوقيته ان شاء الله اللي غادي نعاودو نرميو فيها هي مع 9:30 ديال الليل، هي ما غاديش هي معاياش غادي نعودو نرميو 9:30 حتى 10 تاع الليل، هي معاياش غادي نعودو نرميو. بالنسبة للناس مساكن يلاه يكونوا مساليين ويلاه يساليو شقاهم ويساليو شغلهم، يعني الوقيته الناس اللي كيكونوا خدامين بنهار مساكن كيجيو عيانين كيطيبوا كيتعشاو كيبغيو يرتاحوا، داك الساعة غادي نعودو نرميو لهم. حنا قلت لكم 9:30 حتى 10 تاع الليل، الا تعطلنا 10 الليل، الا تعطلنا 10 تاع الليل غادي نعودو نلوحو لهم ان شاء الله الفيديو. وتنتمناو من عند الله نكونوا عند حسن الظن ديالكم، وتنتمناو منكم حتى نتوما تعاونونا وتساعدونا. واللي عنده شي قصة يصيفط لنا، ما تعرفوا تكون هي اول قصة نعاودوها. تساعدونا باش تعاود ترجع هاد القناة كي كانت النوب الاولى، حيت راه خوتي راه شحال هذا ما رمينا فيها، راه ما بقاتش تتفاعل. ما بقاتش تتفاعل. اما دابا ملي غادي نبداو نرميو فيها ان شاء الله راه غادي تتفاعل. وهذا هو فيديونا معكم اليوم الخوت، تنشكركم. ما تنساوناش من les likes ومن ال j'aime ومن ال partage، واللي عنده ما يقول يقول في الكومونتيرات، والله يحفظكم لينا ويخليكم لينا. تقولوا لنا كي جاتكم البلاصه، ولا نعاودو نصوروا لكم فيها القصص.